السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فيديو النهاردة هنشوف فيه أماكن بلوف شحن وكمية فريون أودي كيو 2. ده هنا بلف اللو بريشر، الهاي بريشر تحت. هما أغلب السكودا والفولكس والأودي في نفس المكان. ده بلف الهاي بريشر. الليبل مكتوب عليه كمية الفريون بتاعة العربية، هي بتاخد فريون 134 و500 جرام. يا رب يكون الفيديو عجبكم. السلام عليكم.